لك مصلحة بستة. ستة؟ شو عم تحكي انت؟ هذا فيه كاميرا واسمع اغاني ما احلاها قبل ما تشتري. سمعني شو؟ تفضل اسمع. لا هيك فرقت، نغماته مرتبين والله، مرتبين مرتبين. حبيبي هذا جهاز جديد حقه 18000 ليرة، وانا لولا ماني معتاز ما كنت ببيعك اياه بهذا السعر، يعني هذا الجهاز لقطة. طب بدك ايش داكيشة؟ شو الجهاز اللي معك؟ شحاطة، بتحكي منه بتلبسه. اخي بداك شاك، بس بدي فوق 4000 ليرة. 4000؟ طب ليك اخي، بحاكيك انا مسؤوليات على التليفون. ايه؟ شرف، هاي الكرت تبعي. شو الاسم؟ محمد احمد حمد الاحدب؟ هيك اسمي، شو اعمل له؟ والله بس شو الاسم الكريم؟ سلطة. سلطة، اهلا وسهلا، تشرفنا. إيه؟ شرفنا ابو شريك، نحن تليفونات بال، عرفت شلون؟ ايه ماشي باذن الله. السلام عليكم، السلام عليكم. الله معك.